يرتدي قلادة الصليب ولا تفارق رقبته. يقال إنها هدية من والدته يوم عمدته في السر في مطلع الخمسينيات. حافظ على هذه القلادة وسافر بها إلى فلسطين في التسعينيات ليباركها في كنيسة القيامة. تفاصيل صغيرة أكسبت بوتين بعدا أسطوريا لكونه قائدا سياسيا ناجحا ومؤمنا مخلصا ومعارضا لتقاليد الغرب الدخيلة، ومؤشرات تدل على رغبة بوتين في جعل الكنيسة أداة قوية بيده لدعم أيديولوجيته السياسية. توج بوتين هذه المؤشرات بكنيسة خاصة بالجيش وبحرب دموية يخوضها في أوكرانيا بمباركة من الكنيسة التي شهدت هناك ترافق الوحدات العسكرية الروسية، حيث يعمد الكهنة إلى مباركة الأسلحة وإقامة الصلاة مع الجنود. أمور جعلت مطران الكنيسة الأرثوذكسية الأوكرانية إبيفاني يخرج عن صمته ويقول علانية إن روح الدجال تعمل في زعيم روسيا بوتين، وهذه صفاته: الكبرياء والإخلاص للشر والقسوة والنفاق. أوكرانيا وقبلها جورجيا وشبه جزيرة القرم وسوريا، 4 معارك خاضتها روسيا القيصرية في غضون 10 سنوات، معارك وحروب قد تعتقد أن أسبابها إما سياسية أو اقتصادية، لكن الحقيقة أن لتلك المعارك أبعادا مختلفة. بلادنا تقود معركة مقدسة في سوريا. هذا تصريح علني للكنيسة الأرثوذكسية في روسيا عام 2015، تصريح لابد وأنه يكشف الكثير عن نوايا فلاديمير بوتين الذي يرغب وبشدة أن يحيي مآثر من كان قبله ويحمل اسمه، وهو فلاديمير الكبير. وبعيدا عن أطماع بوتين في أوكرانيا، هناك حرب كبرى قد اندلعت بين كنيستين كانتا في يوم ما كنيسة واحدة وقوة لا تقهر، واليوم إحداهما تريد إعادة أمجاد الماضي، أما الأخرى فتريد أن تنفصل عن كنيسة الشيطان الروسية. أمران يضمنان الأمن الخارجي والصحة الأخلاقية للبلاد، وهما التسلح النووي والأرثوذكسية. كانت جدة الأمير فلاديمير والمعروف بفلاديمير الكبير أولغا أول ملكة تعتنق المسيحية في روسيا بشكل سري، وذلك بسبب شيوع الوثنية وسيطرتها القوية. أما الحفيد فلاديمير فقد قرر أن يختار دينا من الديانات الثلاث، اليهودية أو المسيحية أو الإسلام، ويجعلها دينا رسميا للدولة والشعب. في ذلك الوقت كانت دولة البلغار التي كانت تقع على نهر الفولغا شمال شرقي دولة كييف الروسية قد اعتنق أهلها الإسلام، وذلك عن طريق التجار العرب المسلمين في القرن التاسع الميلادي، وأقامت علاقات جيدة مع دولة الروس وازدهرت بينهما التجارة. لذلك فإن أكثر الروايات شيوعا هي أن فلاديمير قد طلب وفدا واحدا من كل أنصار الديانات الثلاث، وطلب منهم أن يشرحوا له عن دينهم، وفضل في نهاية الأمر المسيحية على الإسلام بسبب تحريم الأخير للمشروبات الروحية، وأطلق على نفسه لقب القديس فلاديمير. واعتنقت بلاد الروس التي كانت تعرف بإمارة كييف الدين المسيحي عام 988 للميلاد. وهناك رواية أخرى تقول أن فلاديمير كان قد طلب يد الأميرة آنا شقيقة الإمبراطور البيزنطي باسيل الثاني، وكان شرط الإمبراطور أن يعتنق فلاديمير المسيحية، الذي لم يعتنقها فقط وإنما جعلها ديانة لشعبه. ووفقا للأساطير فإن الكنيسة الأرثوذكسية الروسية كان قد أسسها أندرو الرسول، الذي يعتقد أنه زار مستعمرة سيثيا على طول الساحل الشمالي للبحر الأسود، حيث وصل القديس أندرو إلى الموقع المستقبلي لكييف وتنبأ بتأسيس مدينة مسيحية عظيمة. وكانت أعظم مهمة توصلت إليها القسطنطينية المسيحية الأرثوذكسية هي المناطق المعروفة باسم كييف روس، وهي المتمثلة الآن بدول روسيا وأوكرانيا وبيلاروسيا. وفي القرن 13 وحتى 15
تمتعت الكنيسة الروسية بمكانة مفضلة بينما كانت أجزاء من روسيا تخضع للحكم المغولي، مثل حماية أراضيها ومبانيها وكذلك التحرر من الضرائب، مع ضمان عدم التعرض للاضطهاد، وذلك وفقا للشريعة الإسلامية. فقد عاش المسلمون والمسيحيون في وفاق تام. وبعد القرن ال15 بدأت الكنيسة تكشر عن أنيابها وأطماع قيصرها، وبدأ الصدام بينها وبين المسلمين المغول والأتراك في سلسلة طويلة من الحروب. كما لعبت الكنيسة دورا محوريا في بقاء وحياة الدولة الروسية. وبسبب هجمات المغول على كييف انتقل المسيحيون إلى موسكو لتصبح واحدة من أغنى وأقوى الكنائس والحصن الأخير للعقيدة الأرثوذكسية. وليطلق الروس الأرثوذكس على موسكو لقب روما الثالثة. فروما الأولى التي هي الآن في إيطاليا كانت عاصمة الإمبراطورية الرومانية، وفي نفس الوقت أصبحت عاصمة للكاثوليك. وروما الثانية هي القسطنطينية. لينال رئيس الكنيسة الروسية بعد ذلك في عام 1589 لقب بطريرك، واضعا نفسه بمرتبة بطريرك القسطنطينية والإسكندرية وأنطاكيا. مع بداية القرن ال18 تراجع دور الكنيسة في عهد بطرس الأكبر بعد أن ألغى منصب البطريرك وحرم الكنيسة من ممتلكاتها. واستمر الحال على ما هو عليه حتى الحرب العالمية الثانية، عندما قرر الحزب الشيوعي وبمباركة من ستالين إعادة تفعيل دور الكنيسة خلال الحروب، فعاد منصب البطريرك وفتحت الكنائس في كل البلاد، وتكونت لاحقا صلات وثيقة بين السلطة والكنيسة. وتنامى دور الأخيرة في أعقاب انهيار الاتحاد السوفيتي، لتصبح الكنيسة من أولويات الحكومات مع بداية الألفية الجديدة. ففي عام 2015 تحدث وزير الخارجية سيرجي لافروف عن اضطهاد المسيحيين الأرثوذكس ومعاناتهم خصوصا في أوكرانيا، ليرسم حديث لافروف هذه الرؤية لحروب روسيا المقدسة وخطتها في التعامل مع دول الجوار في الأيام القادمة. حروب روسيا المقدسة. كانت الحرب المقدسة الأولى التي قادها بوتين هي حرب أوسيتيا الجنوبية عام 2008 التي وقعت بين جورجيا وروسيا وجمهوريتي أوسيتا الجنوبية وأبخازيا. وبعد 6 أعوام قام بوتين بضم شبه جزيرة القرم. ومنذ ذلك التاريخ توترت العلاقات كثيرا بين روسيا وأوكرانيا، لتحتفل الكنيسة الأرثوذكسية الروسية واصفة القرم بأنها مهد المسيحية الروسية، والتي تعتقد أن فلاديمير قد تعمد فيها. وبعد عام واحد فقط أعلنت روسيا دخولها الحرب المقدسة الثانية، عندما تدخلت لإنقاذ نظام بشار الأسد. وأعلنتها الكنيسة بكل صراحة: إننا نخوض حربا مقدسة في سوريا. وبينما يتحدث الجميع عن حرب سياسية واقتصادية تخوضها روسيا في أوكرانيا، إلا أن لتلك الحرب أبعادا دينية أيضا، ومن بينها رغبة فلاديمير بوتين بالاحتفال بعيد الفصح في كييف التي تمتلك أهمية كبرى لدى المسيحيين الأرثوذكس، فهي بالنسبة لهم بمثابة القدس، وذلك لكونها الموطئ الأول للمسيحية في روسيا. في عهد بوتين استعادت الكنيسة صدارتها بعد أن مدها بدعم وحماية كبيرين، ووصلت ميزانيتها إلى مليارات الدولارات. وفي المقابل أمدت الكنيسة الرئيس بالدعم الفكري والثقافي لتحقيق طموحاته في توسيع نفوذه. وكان لانفصال الكنيسة الأوكرانية عن الروسية عام 2018 تأثيرا كبيرا باتخاذ بوتين قراره بغزو أوكرانيا، حيث تمتلك كل كنيسة رؤية مختلفة عن الأخرى. ففي نظر بطركية موسكو فإن الروس والأوكرانيين شعب واحد، لذلك يجب أن توحدهم كنيسة واحدة. أما الكنيسة الأرثوذكسية الأوكرانية فترى أن الأوكرانيين شعب منفصل ولديه ثقافة فريدة، لذلك لا بد أن تجمعهم كنيسة مستقلة. كاتدرائية البنادق. في يونيو 2020 وقبل الحرب الأوكرانية بعامين،
افتتحت روسيا كاتدرائية ضخمة ذات لون كاكي مخصصة للقوات الروسية المسلحة، وكان من المقرر افتتاح الكنيسة في الذكرى 75 لانتصار الاتحاد السوفيتي على ألمانيا. يبلغ ارتفاع برج جرس كنيسة القوات المسلحة 75 مترا، وهو يرمز إلى الذكرى 75 لنهاية الحرب العالمية الثانية. ويبلغ قطر القبة 19 فارزة 45 مترا، ويشير إلى عام الانتصار على ألمانيا عام 1945. أما القبة الأصغر فتبلغ 14 فارزة 18 مترا، وهو عدد الأيام التي استمرت فيها الحرب، أي 1418 يوما. وتحتفل اللوحات الجدارية داخل الكنيسة بالقوة العسكرية الروسية على مر التاريخ، من معارك العصور الوسطى إلى حروب العصر الحديث في جورجيا وسوريا. كما تضمنت المخططات الأصلية للوحات الجدارية الاحتفال باحتلال القرم، حيث كان الناس المبتهجون يحملون لافتة كتب عليها "القرم لنا وإلى الأبد مع روسيا". أعاد بوتين ورئيس الكنيسة الروسية البطريرك كيريل إحياء هذه الأفكار حول إمبراطورية القرن 21 في شكل ما يسمى بالعالم الروسي. قائد إصلاحي أرسلته العناية الإلهية لإنقاذ البلاد وانتشال روسيا من أزمتها في أعقاب انهيار الاتحاد السوفيتي. هكذا وصف البطريرك كيريل بوتين، ليرد الأخير الجميل ويخصص له وللكنيسة عشرات المليارات من الدولارات لإعادة بناء أماكن العبادة وتمويل المدارس الدينية. وكان القرار الأكثر جرأة هو تمادي الكنيسة وإصدارها عام 2011 مرسوما يسمح للقساوسة الترشح للانتخابات البرلمانية الروسية، لتتحول الكنيسة بيد بوتين إلى بندقية يطلق من خلالها الرصاص، ويتحول بوتين بيد الكنيسة إلى صولجان يحركونه كيفما أرادوا. فهل سنشهد في المستقبل المزيد من الحروب المقدسة التي يقودها بوتين بمباركة الكنيسة؟